صباحو. بقالنا كتير ما عملناش فلوج، متفق معاك والله. يلا بينا نبدا فلوج. Thank you, sir. أول حاجة طبعا بما إن النهاردة السبت الصبح فده معناه فانتسي، وبما إني رايح ليفربول فده معناه إن صلاح الكابتن طلع دوهيرتي هيلاعب تشيلسي، نزل كين هيلاعب نيوكاسل، ودي هي اللحظة اللي أنت بتحس فيها إنك أكتر إنسان عبقري في الكون قبل ما الماتشات تبدأ وتكتشف إن أنت مغفل. زمان الواحد كان يبقى مستني ان الطياره تنزل علشان يعرف نتيجه الماتش، بعد كده الزمن اتطور شويه، بقيت تشيك على التليفون على النت جوه الطياره علشان تعرف نتيجه الماتش. دلوقتي بقى بقينا عايشين في زمن تقعد تتفرج على الماتش في الطياره. نتفرج من هنا ألذ بكتير. هل ممكن فعلا سيتي ما يكسبش واتفورد؟ مستحيل، دول هيموتوهم، هيكسبوهم 10 مثلا. خلص الشوط الاول 0-0، مفيش امل يخلصوا الماتش بعد الشوط الاول. كفايه 45 دقيقه، مفيش اي لازمه انك تعمل الشوط الثاني. اوف سايد على ستيرلينج، حسبها. شكرا. كتبت والله على تويتر ما بين الشوطين، قلت الشوط الثاني سيتي هيجيب 4 5. That's me, man. بيقول لي نطلع من غير ما اطلع الجاكيت من الشنطه. At least now it's not raining. Thank you, man. تحس ان الساعة 4 الفجر مع ان الساعة 9 بالليل. Thank you. طب بما ان الواحد صوته رايح وتعبان ونعسان وعايز ينام والدنيا ضلمه، ما تيجوا نفكس للنهارده خالص ونروح للصبح كده احسن كتير. الصوت لسه رايح برضه، مش عارف بصراحه صوتي هيرجع امتى، ولا هيرجع اصلا ولا مش هيرجع. بس قبل ما نتكلم في التفاصيل الدقيقه بتاعت صوتي لازم اقول لكم انا فين وبعمل ايه. مفيش شمس، في سحاب، في مطره، في برد، اكيد ليفربول. هبقى فين يعني؟ بعمل ايه بقى؟ فانا تم دعوتي لمده 3 ايام في ليفربول احضر فيهم ماتش ليفربول وبيرنلي، ومؤتمر صحفي هيتم الاعلان فيه عن شراكه جديده ما بين بنك اسكندريه الراعي الحصري للحلقه دي اللي بيوقع عقد رعايه وسبونسرشيب جديد مع محمد صلاح. وما احلى انك تصحى من النوم تلاقي كيس زي ده محطوط بره الاوضه وتفتحه تلاقي جواه تي شيرت ليفربول الجديده وعليها من ورا صلاح. يس. وبالتالي فيومي النهارده هيكون كالاتي. اول حاجه طبعا ننزل نفطر، بعد كده نتجه لمباراه ليفربول وبيرنلي اللي هتبقى في الانفيلد، وان شاء الله الفارق في صداره الدوري يرجع لنقطه واحده تاني. وانا في الحقيقه يعني دلوقتي رايح ماتش ليفربول وبيرنلي، وبكره هروح المؤتمر الصحفي بتاع محمد صلاح وبنك اسكندريه. وانا بصراحه بحب دايما اختم الفلوجات من داخل ارض الملعب، فلو ده اللي انا هعمله في الحقيقه فمش شرط خالص انا هعمله في الحلقه. فيلا بينا برضو ننزل، بس نروح للمؤتمر الاول وبعدين نبقى نرجع للماتش. طيب في ناس كده كانت بتقول ان الجو برد في ليفربول، مش عارف جايبين الكلام ده منين. يقول لك برد ومطره، الدنيا شمس، السما صافيه. ناس بتفتري على البلد ولا ايه؟ يقول لك مطر وتلج، اشاعات مغرضه. المؤتمر الصحفي هيحضروا ناس جايه من مصر مخصوص برضو مع بنك اسكندريه، منهم صحفيين ومنهم اعلاميين رياضيين مختصين في الكوره اللي المفروض هيوجهوا اسئله لصلاح وكده يعني. وانا بصراحه ما عنديش سؤال اوجهه، بس لو قعدت افكر يعني ايه السؤال اللي انا ممكن اساله لصلاح، فبصراحه ما عنديش الا سؤال واحد بس مفيش غيره. ناوي تجيب جول في ماتش فولهام ولا ايه يا ابو النجوم عشان كابتنة الفانتسي والنقط اللي عماله تضيع؟
تضيع. خرجنا بس ناوي ولا لا؟ لان انا مش ناوي اشيل الكابتنه وعمال انزل في الدوري، داخل على مرحله الهبوط. لا بجد ما عنديش اي فكره بصراحه هسال ايه. خلينا نسيب الاسئله للصحفيين والاعلاميين اللي بجد. واحد مستحيل يزهق من المنظر ده. لا وبالذات الدنيا شمس وحاجه تفرح. طبعا انا كنت هنا امبارح اتفرج على ماتش ليفربول وبيرنلي اللي انتوا عارفين نتيجته. طبعا الفيديو ده هينزل بعد ما الماتش يكون اتلعب. هلو. واضح كده ان القاعه هنا من ناحيه بص على الشارع، وطبعا انفيلد انه باصص على ايه؟ جوديسون بارك. وجوديسون بارك ده هو ملعب ايفرتون. الناس اللي تحت دي طبعا الناس اللي بتعمل التور بتاعت الاستاد، تنزل ارض الملعب. هنا المؤتمر الصحفي. كوبايه قهوه في الانفيلد برضه غير. الفكره بقى من المؤتمر الصحفي ده هو بنك اسكندريه عنده عقد شراكه مع نادي ليفربول بشكل عام من سنه 2017، ودلوقتي تم توقيع عقد شراكه ورعايه خاصه بقى كمان مع محمد صلاح من سنه 2017. وفي بطاقات من بنك اسكندريه عليها صوره محمد صلاح، ودلوقتي هيكون في حاجات اكتر مخصوصه بقى ليه. الناس اللي هيبقى معاها البطاقات دي وهتبقى بتستخدمها بشكل مستمر هيبقى عندهم فرص ان هم يكسبوا حاجات كتير من ليفربول ومن صلاح، حاجات مختلفه يعني ميرشندايز بشكل عام زي تيشيرتات او كور. وطبعا هيكون في جوائز هتبقى اكبر شويه، ودي طبعا هتبقى تجربه انك تيجي في رحله خاصه من مصر لليفربول وتحضر ماتش لمحمد صلاح في الانفيلد. مساء الخير، اهلا وسهلا. بحبك يا استاذ نصوحي. وعايزين نقول ان حلقه النهارده ما هياش حلقه عاديه، حلقه النهارده كارفه كده على نمبر 1. عايز اقول لكم والله العظيم انا اكتر حاجه بسطاني في السفريه ديت ان انا اشوف نصوحي وجها لوجه. نصوحي انا من الشخصيات اللي انا بحب اتابعهم على اليوتيوب عشان هو جامد. قول كمان. الماتش اللي احنا الماتش انتوا لسه ما شفتوش بس هتشوفوه بكره، يعني رايك ايه في الماتش؟ ليفربول كان مميز جدا الحقيقه قدام فريق عشوائي جدا، يعني ضرب بس. بيرنلي اكتر فريق عشوائي شفته في حياتي، ضرب وخبط ورزع وحاجات غريبه جدا. بس عايز اقول لكم على حاجه يا جماعه، انا اكتشفت اكتشاف ابن لذينه. فان دايك في الملعب غير فان دايك خالص بتتفرج عليه في البيت، حاجه خطيره جامد جدا. رؤيه وفيجن. لعلمك انا قايل عليه من زمان ان هو هيبقى جامد من اول ما راح ليفربول والناس شاهدت عكس تمام. فاكرين السلام عليكم انتوا معاكم نمبر 1 بجد، انا المزيف هو الصح حبيبي. والمؤتمر الصحفي اللي ورايا ده هو المؤتمر الرسمي اللي هيتم الاعلان فيه عن الشراكه ما بين بنك اسكندريه ومحمد صلاح. وعشان كده قالوا لي وقالوا الناس كتير قوي زي ابراهيم وزي الصحفيين والاعلاميين اللي انتوا شايفينهم ورا انهم يجوا هنا ويعيشوا التجربه اللي هيعيشها اي واحد هيكسب مع بطاقات بنك اسكندريه بتاعت محمد صلاح في الفتره اللي جايه. تعالوا بقى نروح ننضم شويه للناس ونشوف الكلام عليه. First, let me thank all the attendees, the journalists, محمد صلاح. اختيارنا لمحمد صلاح كان اختيار سهل جدا، واحد بيتميز بقوة، صراحة، إصرار، عزيمة، ويجي مع كل ده أخلاق وتواضع خليته يبقى أيقونة الشعب المصري ككل. أنا شخصيا واحد منهم، بستمد رغبتي وإصراري من تجربة زي تجربة محمد صلاح، وأحب أقول شكر خاص لرامي عباس على مجهوده الكبير وحرفياته في التعامل اللي وصلتنا للنقطة اللي احنا فيها دي. ثانك يو. حد الكرة يزعل منك قوي. انتظروا مفاجآت جديدة من بنك اسكندرية وحملات جديدة، وإن شاء الله قريب قوي هتشوفوا موسم جديد، باقة جديدة من البطاقات، وهتشوفوا برضو محتوى سوشيال ميديا جديد من نوعه خالص. كل اللي انا مركز فيه دلوقتي الفرقه، ان انا نعمل نتائج كويسه في الدوري والتشامبيونز ليج. انا سعيد جدا في المكان اللي انا فيها، وسعيد جدا ان الناس بتشوفني بشكل كويس. انا دلوقتي بتلعب على الدوري وعندك طموح انك تكسب الدوري، فطبعا المنافسه صعبه جدا. اي فرقه هتفرط في النقط، الموضوع بالنسبه لها صعب جدا. انت خلاص اخر 8 ماتشات، وده الوقت اللي انت لازم تؤمن كل اللي جواك انت تقدر تكسب الدوري. فانا مؤمن بده من البدايه ولسه لحد الان. المثل الاعلى انا قلت في الكوره قبل كده، كان المثل الاعلى زيدان ورونالدو وتوتي. دول كنت بشوفهم بالنسبه لي وانا صغير، كان حلم بالنسبه لي ان انا اشوفهم والعب معاهم. فانا مبسوط جدا ان انا صادفت ولعبت مع توتي يعني في روما. بالنسبه في الحياه عامه، انا بالنسبه لي المثل الاعلى اي حد ناجح بحاول اخد منه الميزه بتاعته، مش شرط واحد معين ان انا لازم امشي في طريقه هو، لكن انا اي حد ناجح ممكن اتفرج على فيديوهات ليه، اقرا له كتاب، اخد الميزه اللي كلامه يبقى مميز كده. حابب ان انا اتعلم اكتر، من النوع اللي بيحب يتعلم. دي مشكلتنا، ما بنحبش نتعلم كتير، احنا دايما عارفين كل حاجه. ده مش غلط فينا، انا من مصر وانا من مصر، بس احنا دي مشكلتنا، احنا عارفين كل حاجه. تعليمنا
متعلمين كل حاجه، تقول واحد عارف روح شمال في يمين ده طبيعي ده احنا فدايما عمرنا ما قلنا مش عارفين. انا ما عنديش مشكله ان انا اقول للناس انا مش عارف، ما عنديش مشكله ان انا اتعلم اكتر. لو خيروك ما بين الدوري الانجليزي ودوري الابطال تختار ايه؟ اكتر بطوله بالنسبه لي انا بحبها الشامبيونز ليج، لكن الحلم المدينه وحلم البلد كلها هنا الدوري، فانا ممكن اضحي بحلم عشان خاطر حلمهم بس يكسب. فانا شايف ان أليكس بانك موفر 5 فرصه للشباب. عامه انا بحب اي حاجه من اسكندريه، بحب اسكندريه عامه فالاسم نفسه كان سهل لي الموضوع جدا. استاذ خليفه انا هخلص بيك الصبح ما تقلقش. انا هسال سؤال مهم لحضرتك، ازاي مستر كابيوني والاستاذ شريف قالوا ان حضرتك الشراكه مع الكابتن محمد صلاح عملت نجاحات كبيره جدا في 2018، عملت مليون بطاقه والمبيعات زي ما قال الاستاذ راجل طه 3,750,000 متابعات في تبعه وصل 70% عشان الكابتن محمد صلاح هو اللي يسقط. فده ازاي نستغل ونستثمر هذه الشراكه الجديده الحقيقه مع كابتن ونجم كبير محمود وليه جماهيريه واسعه ان احنا ننقل المبادئ اللي مستر كابيوني اتكلم عنها في الشراكه الى جيل جديد من الشباب يبتدي بالكابتن محمد صلاح. شكرا. السؤال ده ليه؟ اتفضل يا استاذ عمرو. استاذ مصطفى اتفضل يا استاذ مصطفى. مومو، انا عايز اسالك على علاقتك بالجمهور بتاع ليفربول، لان انا بحس ان في علاقه قويه قوي بالذات مع جمهور ليفربول بخلاف اي نادي تاني انت لعبت فيه قبل كده. احساسك ايه وهم بيغنوا لك مو صلاح وانت بتحتفل مع الكوب بعد الاجوال بعد الماتش؟ عايزك توصف لي كده احساسك بالجمهور وعلاقتك بيهم. انا علاقتي بجمهور ليفربول قويه جدا الحمد لله، ودي حاجه بسطاني. كان تقريبا اول لاعب ممكن يتغنى له اغنيه بعد 6 شهور او 4 شهور، فدي بالنسبه لي حاجه كبيره جدا وحاجه بقدرها جدا. علاقتي بيهم قويه جدا جدا جدا. امبارح كان اللعيبه بتجيب اجوان وبيغنوا لي انا برضه دي حاجه برضه بتساعدني جوه الملعب بشكل كبير ان انا اقدر ادي وان انا اقدر ازق نفسي اكتر واكتر واكتر ان انا اطلع كل اللي عندي في الماتش او في ماتشات عامه. شكرا للساده الاعلاميين والجمهور. ممكن نشوف فوتو. دلوقتي لو فتحت سبرنت المشكله للبنك ولا الايجنسي ولا لمين بالظبط؟ المشكله للناس كلها لمصر كلها يعني. انت كده سبرنت سريع. المشكله انا خايف عليك انت، انا مش خايف ولا على الايجنسي ولا على البنك. الراجل كده لا الراجل عجوز اهو بس مش هيلحقني. الراجل مش هيلحقك. لا هو انا متاكد انه مش هيلحقك. انت بجد عايز تنزل؟ لا طبعا. Do you reckon if I run straight down the pitch that you would be able to catch me or it'd be too quick for you? Absolutely. Have you been training for it? I have, yeah. Oh, we've all got really powerful legs here at Anfield. okay. انا عارف ان انا جيت المتحف قبل كده وصورت فلوج منه قبل كده، بس بصراحه يعني ما ينفعش افوت فرصه زي دي. So to keep a real European Cup, you need to win it either 3 times in a row or 5 altogether. They stopped giving out real ones in the late 2000s, so Liverpool are the last team to keep a real European Cup. Even Barcelona don't get to keep one now. Although they've won it 5 times. They've won it 5 times, but they don't get to keep it. So this is a real cup. That's a real one. ليفربول من 5 فرق في العالم كله اللي معاهم كاس تشامبيونز ليج حي. عشان تخلي كاس زي ده لازم يا اما تكون خدته 5 مرات او 3 سنين على التوالي. 5 مرات عندك ريال مدريد وبايرن ميونخ وإي سي ميلان وليفربول، و3 سنين على التوالي عندك اياكس امستردام. ولكن المعلومه اللي انا ما كنتش عارفها هي ان الموضوع ده كله اتوقف من سنه 2007 تقريبا. اليويفا بطلوا يدوا اي نادي كاس حقيقي يحتفظ بيه، عشان كده برشلونه بالرغم ان هم معاهم 5 كؤوس بس مش محتفظين بولا واحد، فده اخر كاس حقيقي اي نادي يحتفظ بيه. هو ده بالظبط، هو الكاس ده اللي جوه الصندوق ده. The best in the world since Bobby Firmino. Si, senor. Pass the ball to Bobby, he will score. Mo Salah, running down the wing. Salah, la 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 la, the Egyptian king. Hey!
you. See you man. اوكي كده احنا خلصنا اليوم وخلصنا السفريه كلها، بس طبعا ما خلصناش الحلقه. تعالوا نرجع علشان نتفرج على يوم الماتش. دلوقتي حالا الاحوال الجويه بيقولوا في رياح قويه، درجه الحراره احتمال تبقى واحد وينزل تلج. ربنا يستر. جبنه، عيش، بيض، كرواسون، قهوه، عسل، مربى. المنظر بس من الشباك بيعمل لي رعب، المنظر بس. البرد، انا راجل بحب الصيف، انا ماليش في البرد والسقعه. برد وهوا وبرد. ادخل يا ابني، ادخل جوه، خليك جوه بكرامتك. الفلوجر الجديد اهو، ابراهيم الفلوجر الجديد. احساسك ايه وانت ماسك الكاميرا؟ والله احساس جميل جدا، مش فاهم انا بعمل ايه. صباح كريم. صباح الفل على النور. طبعا ده لابس ايه؟ تيشيرت على اللحم. خلاص عايزين نشوف منظره جوه الاستاد بقى. لا ما تقلقوش، انا جامد جدا جوه الاستاد. الباي ده مش هينفع والمصري، والله ما هينفع، والله ما هينفعك جوه. اللحظه الحاسمه الفارقه. هو في شمس وده في حد ذاته شيء ايجابي. هو المشكله في الهواء، يعني هو الهواء بيخلي الموضوع اسوأ مما هو اصلا سيء. ما عندوش احساس. كفايه نضاره الشمس اللي لابسها في اللي احنا فيه ده. ما عندوش احساس خالص. يا ابني حس، يا ابني حس شويه، انت لابس تيشيرت على اللحم. هو البطل بيفضل بطل. You're on camera. I'm on the flash. No. فكرة ان فاضل 9 ماتشات في الدوري، في منهم ماتشات مقبول انك توقع فيهم نقط او متوقع انك تخسر فيهم شوية نقط، زي توتنهام زي تشيلسي، بس مش متوقع ولا مقبول انك تخسر نقط على ارضك ضد بيرنلي النهارده خالص. ماتش النهارده مش بس مهم قوي في النقط في الدوري كمان، لا ده انت عندك تشامبيونز ليج يوم الاربعاء وماتش بايرن ميونخ اللي انت اتعادلت 0-0 في الماتش الاولاني، فنفسيا وذهنيا وذاتيا وكل حاجه لازم فوز النهارده عشان اللعيبه تعرف تدخل الماتش الجاي بروح مختلفه. يلا يا عم الفلوجر. ابراهيم فايق الفلوجر يقول ايه لابراهيم فايق المقدم التلفزيوني؟ والله موضوع الفلوجر ده طيب انا جيت انفيلد 4 مرات تقريبا من ساعه محمد صلاح، عمري ما جيت قبل كده. السنه اللي فاتت توتنهام وارسنال، والسنه دي ساوثهامبتون وايفرتون، وفي 3 منهم صلاح جاب اجوان، فان شاء الله النهارده نكمل. النتيجه 1-0 لبيرنلي من كورنر. انا متفائل برضه خير. يلا صلاح، يلا صلاح، يلا صلاح. ساديو، ساديو، يلا صلاح. هذه بدأت تنزل ثلج. That's snow, no? Or rain? Sleet or snow? Sleet, huh? I don't think it's snow, probably sleet. احنا طبعا مش جاي علينا الثلج لان الستاند ده كله ليه سقف فوق اهو. نص ساعة ونروح الصفر 2-1. في باب ورايا هنا معرفش هو بتاع ايه، بس اول ما الباب ده بيفتح بيجي دفع،
واضح ان في دفايه شغاله جوه كده. ممكن يبقى احلى كرسي قعدت فيه قبل كده في حياتي فايز تاني. ولا ده الامرجن يلا صلاح. هي اوه هتيجي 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 هتيجي. حلوه يلا صلاح. يا انت اللذينه امشي شويه امشي. لا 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 ماني مش طبيعي. ماني ما بيطلعش كوره من غيره خالص خالص. ركز وصحصح كده معناها كلوب. حط حلوه صلاح والله. يلا صلاح يلا صلاح يلا صلاح. فيرمينو كده الواحد بنطمن بقى نقعد نتفرج على الماتش بقى واحنا بنضحك. ده حصل لنا والله اداء عالي. عمل ماتش حلو قوي النهارده. رعب في اخر دقايق. الماتش ما كانش يدي كده خالص يا فيرمينيو. الله كالعاده يعني الحمد لله جبت ليفربول وانفيلد عشان ياخدوا 3 نقط مهمه قوي قوي قوي. يبقى الفرق ما بينهم وما بين السيتي نقطه واحده بس. الثاني في الصداره. الدوري لسه في امل. وكالعاده يعني مفيش حته احسن من هنا ادي منها الفلوج ده. انتظرونا عشان الاسبوع ده هيكون في فلوج تاني والمره الجايه هيبقى دوري ابطال. كالعاده ما تنساش تدوس على الدايره اللي هتظهر هنا عشان تشترك في القناه وتشترك في القناه وتشترك في الحلقه الجديده. لايك لو عجبك الفيديو على تويتر شير على فيسبوك. كالعاده كان معاكم عمرو الصبحي. لو عايز تتفرج على الفيديوهات الثانيه اللي بتطلع هنا اهو. سلام. طبعا انا المفروض يعني ان في عربيه محترمه تاخدني ترجعني الاوتيل مع الناس المحترمه اللي انا جيت معاها. بس عشان انا بحب اتفزلك النهايه ان انا هنشف لوحدي في التلج ومش لاقي تاكسي عشان العربيه مشيت. محدش هيستناني طبعا. هموت من البرد. بس انا يعني شفت ايام برد برضو قبل كده يعني المفروض اكون اتعودت. فاكرين فلوج بيرمنجهام لما رحنا ماتش ويست بروم؟ ده كان رصاص. ولا ماتش ستوك في البريتانيا ستاديوم ستوك وليفربول. الناس كانت قاعده جوه الملعب ببطاطين. ليهم فلوجات الفيديوهات دي. خلاص سرعت جامد قوي.